السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دار الصحه. اليوم جبنا لكم واحد العشبه ديال البرد، ديال هاد الريح اللي كندير هاد الوقيته. هادشي اللي كاين دروك، هاد الفيروسات وهادشي زوينه للصداع وكتحيد الكحه، مجربه 100% زوينه واعره. مع دابا واخا تجيبي السيرو، كاين بعض واحد ما يدير السيرو والو ديال السبيطار ولا هاكي يهم داك. معانا عندنا حنا هنايا 4 الوصفات، 4 الحوايج فهاد السيرو ديال البرد. عندنا الثومه مجلوفها، عندنا الزيت ديال العود الحر حقيقي، وعندنا الحلبه. ديري جواش قطع الحلبه، طحنيهم. انا طحنتهم قبل، طحناهم قبل. هاد الثومه كنشدوها نسلقوها، نديروها في الماء، نديروها غير في القياس ديال الماء باش تسلق صافي، تجي على القياس ديالها شويه باش ما يشدش الماء. ديري داك الماء كثير والطباخ وتحيديها ويبقى داك الماء. كديريها الطباخ تسلق بجلوفها، غادي نديرها فوق الغوطه حتى تسلق. من بعد ما سلقنا الثومه وطحنا الحلبه فيها جواشق، والثومه سلقناها. غادي نخلطو نعجنو الثومه مع الحلبه حتى نعجنوها، عاد نخوي ليها الزيت ان شاء الله. تعجن مزيان، تماصيها مزيان، تخلطيها مع الحلبه باش تدخل الثومه مع الحلبه تطلق مزيان. عرفتي الثومه راه زوينه، كترفع المناعه وداكشي، زوينه للصدر هذا ومع الحلبيه اللي راه كدي النفع الكثر. هي زوينه كتسخن، عرفتي مع الوقيته ديال دروكا راه زوينه لهاد الفيروسات اللي كاينين دروك، وكتعاون الصدر، كتعاون في هاد الكحه. دروكا المناعه قليله بالنسبه للدراري، هاد الماكله كياكلوا في الحانوت مناعه قليله. اللهم ديري مش حاجه طبيعيه في الدار، وهي كلشي فيها شي حاجه بسيطه، كلشي موجود في الدار. الحلبه موجوده في الدار بلديه، طحنيها تغسليها، انا راه غسلتها ونقيتها وطحنتها تحطيها. والثومه موجوده في الدار. الزيت ديال العود راه يدلي كل بيت مغربي فيه زيت العود، وتخلطيه. ومن بعد زيدي شويه العسل اللي فيه السكر بلا ما يديريه العسل، اللي فيه السكر بلا ما ديري عاشق ديال العسل، ديري غير الزيت ديال العود. ولا ما عندك ديري الزيت العسل ديال النوار ولا الكريتوس ولا اي حاجه عسل عندك تقدري تستعمليه. ما عندك العسل ديري بحال الدراري الصغار، راه كيتعتل الدري واخا تكون عنده 3 شهور ولا 4 شهور ولا 5 شهور، ما تخافي حتى حاجه، محيت غتعطيه غادي يرجع كيسيرو. وراه زوين تعطات المراه، والله العظيم المراه عطاتو لولدها ديك صغير، يلاه قالت لك عنده ديك 3 شهور هو ولا 4 شهور، عطاها عليه حيت هذيك مشات ضيفه عند صاحبتها، وصاحبتها دات الدري عندها شي مناسبه ودخلت للدري البيت ديال الناس، حلت عليه الشرجم، والدري دخل ليه البرد للصدر ديالو مرض. جرات بيه قالت لك السبيطار شحال، تعاود ليا مسكينه. هي وصفه ديال واحد الاخت، ديك الاخت صاحبتي، وقالت لي ديريها البنات، كان بناتي مرض، وقلت علاش ما نشاركها معاكم. يعم الخير على الجميع، ودعوا معايا بالرحمه ديال الوالدين. بحال هكايا دروكا ما كترجع كيسير وكيرجع خفيف، ما يبقاش هذا الشيء. راه يقدر الدري يشرب، حتى الدري اللي كان صغير كاع صفيها. الا خديتو حليه شي حاجه زيلي غير الزيت، حتى اصلا راه غتزيديه الزيت حتى ناصيه، ولا تعطي عليها بحال عطيتيه مثلا شي صغيره ولا الرز مطحون، ما فيها حتى حاجه، ما تحليش. حيت هو الحلبه راه مدقوقه، طحنوها مزيان وصايبيها وبلي غير بليها باش ما تبقى فيها حتى شي حاجه ديال شي حاجه حرشه ولا شي حاجه من القشره ديالها. باش الا عطيتيها للدري صغير ما تحلي، وراه الدري ما تخسري حتى حاجه، حيت اصلا هي طبيعيه. الثومه زوينه كتعطيها للدراري الصغار، كاين اللي كيسلقها فوق الطاجين ولا بحال كاك المرقه وداكشي يحطها في البطاطا ومن بعد عطيتيها للدري الصغار. والحلبه راه عارفينها فوائد ديالها للصدر غنيه، وكترفع المناعه وكلشي داكشي طبيعي. الدواء ديال الساهل ديال العرب الاصليين اللي مولفين دوك جدودنا بكري، مولفين شي الدواء ديال الصيدليه غير عادي، وكيدير مفعول حسن من الصيدليه،
ولكن هذا راه كيحيد الكحه من الجذور ديالها، كيخرج داكشي من الصدر ومن هي كيحيد هو سخون. هكا شتي، وكديريه في شي قرعه تحطيه لقيتي ديال الدروك، كاع ما ديريه في الثلاجه في الصهد، غديريه في الثلاجه حيت تخافيه يخمر. ولكن بحال الدروك هذا الشيء خصو دائما يكون عندكم في الدار، هذا السيروم دائما يكون عندكم الاخوات في الدار، كاين اللي عندها الاولاد لا تشربوه هي نيت، ولا كان فيها السكر هي كان فيها السكر ما ديرش ليه العسل، ما كان فيها السكر راه دير فيه العسل، حيت هذاك العسل غير كيحلو للدراري. العسل الحر حنا نديرو فيه شويه العسل الحر، حيت انا بغيتها اصلا، بغيتها لبناتي، عندي بناتي مرض، عرفتي دروك هاد الفيروس كاين في المدارس بكثره، نديرو معوشق ديال العسل. وهي محيت ديروا هاد الوصفه تخويها في شي قرعه، وهي السر ديالها محيت تبغي تشربي عاشقه بالليل حيت تبغي تنعسي، وعاشق الصباح عري قبل ما تفطري. ومحيت تبغي تشربيها خاصك نسوا واحد شويه تاع الزيت كاين هنا نصايبو نخوه هنا، محيت تبغوا تشربوها خصك تسخني شويه، دير شويه في العاشق ولا شي سمو، تسخنيها وتدفيها تشربيها، ديريها دافيه باش تشربيها باش تسخن لك الصدر، تشربيهاش بارده. حيت انا داكشي اللي بغيت، انا بغيتها لبناتي حيت بناتي مرض، بغيت عليهم بغيت نشاركها مع الاخوات باش يعم الخير للجميع. دروكا الجو تاع دروكا راه بارد بحال هكا صافي، وغنديرها في شي قرعه، غنخويها في شي قرعه. من بعد ما صيبناها كيما شفتوا حركناها ودامجت الخليط مزيان، خويتو في هاد القرعه. دابا انا هاد القرعه ما ندخلهاش الثلاجه، غنخليها غير برا، وغادي نعاود نسخن ان شاء الله منها من الليل، غادي نعاود نسخن شويه للبنات نعطيهم يشربوا منها، وغنشرب منها حتى انايا ان شاء الله، وغادي نعطيها لهم الصباح قبل ان شاء الله ما يفطروا يمشيو للمدرسه، نعطيها لهم. نطلب الله سبحانه وتعالى ييسر يا ربي الامور. ايوا نتمنى من الله سبحانه وتعالى تعجبكم هذه الوصفه وديروها، ما تعكزوش عليها، كلشي الحوايج بساط كاينين في الدار. دروك الواد الوقيته ديال دروك ديريها وخديها عندك في البيت، تكون احتياطي يعني وقت ما مرض الدري ولا البنيه ولا انت نيت مريضه ولا الزوج ديالك ولا شي حاجه، تلقايها بسيطه تلقايها ساهله، منها تسخن الصدر، منها ترفع المناعه في هذا الجو تاع دروكا مع هاد الميكروبات اللي كاينين دروك، الله يجيب شي رحمه. ايوا تكون عندك في الدار، ما غاليه ما والو، بسيطه. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يجيب التيسير، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى تعجبكم هاد الوصفه، وتصايبها تشاركيها مع كاع العائله ديالك وداكشي اللي عرفتيهم مراد في هاد الجو تاع دروب، باش يعم الخير على الجميع، ودعونا تدعمونا باش تكبر العائله ان شاء الله. والسلام عليكم.